Salam alaikum. Suite à la demande d'un ensemble d'étudiants pour continuer les séances de révision que vous aurez intéressé avec Monsieur Djamoli, Inch'Allah, moi, pour faciliter la tâche, on va dire, Inch'Allah, واحد petit cours qui contient le fruit de tout ce que vous aurez, Inch'Allah, avec le DS. حيت نهضروا على la matière de GEMA, c'est un représente un aspect très important de le monde industriel. D'abord, كلشي اللي basé sur l'automatisme, surtout d'abord في المغرب كاينه واحد l'évolution surtout في هادشي de la construction des voitures ou les usines comme Altran, كلشي داكشي تيكون structuré. Ou parmi les choses qu'il faut maîtriser pour un ingénieur, هو هاد l'aspect ديال الجيما représente واحد l'aspect très important de le monde industriel. وهاد الجيمة تنشوفوها في مثلا هو ريبريزونط واحد لاسبي مثلا لا سيكوريتي كوم كيفاش بيتصرف هذيك الاشياء ولا وقع شي بروبليم. كاين واحد الغراف سي ديديي سولمون لا سيكوريتي، حيت لا سيكوريتي هي ديما تنبداو باي ولا حاجه هي اهم حاجه في بالنسبه لا سيكوريتي ديال ليتريما ودي ماشين هي اهم حاجه كيفو برون اون كونسيديراسيون. انسي بالنسبه قلنا كما تنقولوا لو غراف سيت عادي اللي كيفاش كومون سا سباس لي شوز لو غراف سيت دو فونكسيونمون نورمال دو برودكسيون. هذاك لا ماشين المهم باش بو برودوي لو برودوي فينال هذاك تسمى لو غراف سيت دو فونكسيونمون نورمال. كاين واحد لو غراف سيت اللي غير هادشي انا نهضر لكم دابا اون جينيرال بور تكون عندكم واحد ليدي كومون سا سباس لي شوز. كما قلنا واحد غراف سيت دو كوموند هو كيجير تو، يجير لو غراف سيت دو سيكوريتي، يجير لو غراف سيت دو فونكسيونمون نورمال، انسي ان اوتر غراف سيت بور لو تيست. حيت قبل ما نبداو واحد الفونكسيونمون ديالنا حيت نحددو ليزين ديالنا كان واحد الغراف سيت ديال لو تيست واش سا سباسون بيان لي شوز. باغ اكزومبل واحد الفيران واش نشوفوا واش يقدر يخرج، واش يقدر يدخل، ولا واحد الموتور شوف واش خدام ولا ما خدام. ديما تكون واحد لو تيست، وهاد لو تيست سوا في دون مانيير اون نورد سويفو ان نورد او بيان ديزورمي نبدا نبداو بالحاجه اللي بغينا. وكاين واحد نوتخ غراف سيت هي الا وقع شي كا ديرجونس، حيت كما تنقولوا لا سيكوريتي سي ريبريزونط ليليمون تري امبورطون في هذا لو غراف سيت. الا وقع واحد لو كا ديرجونس كومون سا سباس لي سوج، واش نفولتو لي ماشين ولا نخدمو بالمود دو مارش ديغرادي، شي حاجه تكون خدامه وشي حاجه ما تكون خدامه. تو سا كيل فو برون اون كونسيديراسيون. و انسي كاين واحد لو غراف سيت تيتسمى غراف سيت دو بريباراسيون. بحال مثلا قبل ما نبداو البرودكسيون ديالنا العادي تنبريبارو مثلا نبريبارو الفران ونبريبارو شي ليكيد فهمتي، اولا شي برودوي تحتاج شي حاجه ديما تكون واحد الغراف سيت يسمى غراف سيت دو بريباراسيون. المهم انا قلت لكم هذه واحد ليدي جينيرال باش تفهموا مزيان لو رول تري امبورطون ديال هاد لو جيما. وباش بيان مزيان نفهموا هاد لي جيما، هاد لي جيما تنشوفوها ديما في تنشوفوها في كما تنقولوا تنشوفوها في الحياة اليومية ديالنا، مثلا في مؤسسات الدولة وجميع دوك المراحل اللي تيتكون منهم. دوك المراحل جميع كامل تيتكون من مؤسسة الدولة هي ريبريزونط لي جيون. باغ اكزومبل مثلا في فرنسا الهيئة الحاكم تيبدل لو غراف سيت دو كوموند، الحكومة تطبق داكشي اللي تيطلب منها الحاكم. مثلا ريبريزونط لو غراف سيت دو برودكسيون نورمال مثلا هذوك الحكومة. وثاني كما تنشوفوا لي غراف سيت دو بوزوان دي كابتور عندنا صون دي شي حاجه بحال مثلا حنا كي تنقولوا بالنسبه للمغرب هذاك المقدم هو الكابتور يكابت لي زانفورماسيون بوغ سون ميتر. ديما تكون واحد اللي يخشي هادشي ديما خصك الحاجه باش تفهمها ديما تربطها بالحياه اليوميه ديالك باش يفاسيليتي لي طاش. حيت هادشي غير هادوك لي جون اللي داروا هاد لا سيونس وهادشي انطلاقا من التعاملات ديالهم وهذا الشيء استطاعوا انهم يكتبوا لنا هذا الشيء. المهم كما قلنا كلا كانت ندخلوا البي دي اف اللي غادي ان شاء الله غادي تكون عندكم في الديس.
كما قلنا لو جيما qui signifie le guide d'étude des modes de marche et d'arrêt est un guide pratique qui permet de sélectionner et de créer les différents états de marche et d'arrêt ainsi que la possibilité d'évolution de l'automatisme. كما قلنا هذا لو جيما غادي نشوفوا فيها المود دو مارش حيت يكون خدام عندنا المسائل خدامه مزيان كيفاش غادي باش نخدموا لو مارش هادي و كا دي ديفو سي تري امبورطون دو برون كونسيديراسيون داكشي اللي خلينا كما تنقولوا لا سيكوريتي ريبريزونط واحد لاسبي تري امبورطون. داكشي علاش ديما تنخلو ليها واحد الكرافسي ديالها خاص بها حيت لا سيكوريتي وكلشي حيت شنو هو الهدف ديالنا كتنتج 1000 برودوي وتكون عندك 50 خدام ماتوا فهمتيني ديما لا سيكوريتي ولا وقع لهم شي اونبان ديما لا سيكوريتي هي الاولى عسى نشوفوا واش نربحوا حيت لو بليز امبورطون ديالنا هو لا سيكوريتي ديال ليتر هيومان سي با دو برودوير وما نسوقوش لا سيكوريتي هادشي تنهضر غير في نظام الشركات اللي تحترم القوانين ما كاينش شي شركه الله يسامح ليهم le plus important pour eux de gagner de l'argent. Mais nous parlons dans un cadre très structuré. La sécurité représente un aspect très important pour garder la vie d'un être humain. Donc, ce sont juste des définitions. On va aller dans le fond des choses. Donc, كما قلنا بالنسبه للجيما اللي غادي نهضروا عليها هنا عندنا 3 اسبي تري امبورطون. عندنا ليطا دو فونكسيونمون اللي غادي فونكسيونمون العاديه اللي غادي نقسموها من اف 1 ل اف 2 وكل نيميرو ديزين واحد الحاجه اللي غادي نخدموا بها. وعندنا ليطا دو لاغي. المهم الا وقف هذه ماشي اغي ديال لا ماشين ديال كلشي هادشي كامل داخل في المود دو مارشي عادي. وكاينه لا غي دو ديفاينونس هي اللي تنحاولوا ديما ايفيتيو. دونك نمشيو لهادي هي اللي غادي نقول لكم هادي هي لا باز اللي غتلقاوها في الديسات كامل سو تروازيام من 80 خصكم تفهموها مزيان. داكشي غادي حنا غادي نمشيو ليها بلو دي ديتاي. دونك نبداو بالحاجه العاديه. دونك كما قلنا نديرو مثال باش بور فاسيليتي لا تاش بور بيان كومبروند دي شوز. نديرو واحد لوزين ريبريزونتي واحد لوزين تينتج لينا الشكلاط. دونك لا فونكسيون نورمال هي لو برودوي فينال كون فو ابوتيغ على فان سي برودوي دو لا شوكولا. دونك باش نبرودويو هاد الشكلاط ديالنا غادي نحتاجو لواحد لا فاز كما قلنا هنا اف 2 ريبريزون مارش دو بريباراسيون. حيت مثلا باش ننتجو الشكلاط مثلا خصنا نوجدو الفران خص يكون مثلا مثلا نقول واحد 100 دوغري فهمتيني. ديما خصك تبريباري لي كونديسيون افون دونطري دو لا فاز دو لا برودكسيون عاديه هكذاك مزيان. وعندنا لا مارش دو كلوتير. دابا حيت نساليو مثلا في الصباح انت نتجتي الشكلاط انت خدام طق دابا حيت توصل 6 د العشيه ماشي خصك تغسل هذوك البلايص فين كاين الشكلاط حيت لا بقى داكشي غادي سوا غادي بوليي ومن النهار الجاي غادي تلقى مشكل ثاني. دونك كاين واحد مارش دو كلوتير هي تتسمح حتى تسالي الخدمه ديالك خصك تغسل هذيك البلايص فين كان الشكلاط تغسلها هكذاك. هادشي نشرحوا قبل ما ندخلوا للديتاي عندي نشرحوا لي مود دو مارش كاملين. عندنا مارش دو فيريفيكاسيون دو لو ديزوردر مارش دو فيريفيكاسيون دو لو. دونك قبل ديما كما تنقولوا قبل ما ندخلوا على برودكسيون نورمال خصنا نفيريفيو هذوك لا ماشين اللي نخدموا بهم. مثلا نفيريفيو لي فيران واش خدامين لي موتور واش خدامين واش تو لي شوز سون بيان في ماشي نبداو لا برودكسيون ديالنا ونجو نلقاو واحد الفيران ما خدامه. دونك هذه هي الخدمه ديال هاد الجوج اف 4 و اف 5 تفيريفيو بلا واش خدام داكشي ديالك مزيان. دابا نديرو بحالها نبداو لا ماشين. دونك عندنا لا غيدو لي طانيسيان. دونك نقولوا نفترضوا ان الموتور كاين في بلاصتو لي فيغان كاينين بلاصتو كلشي داكشي كاين مزيان بلاصتو. تيجي واحد نورك واحد البوطون مارش ها هو يكون هنا. المهم هادشي نشرح لكم بو فاسيليتي لي شو يكون واحد البوطون مارش ها انت حيت يكون هذاك لو بوطون مارش انت غتبدا لا برودكسيون نورمال ديالك عادي طن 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 طن. مثلا فان السيكل ها هو سالا دير اغيدومون دو فان سيكل. المهم ساليتي السيكل ديالك تنتج لنا الشكلاط انت اغيدومون دو فان سيكل تنتج لنا الشكلاط صافي. حيت تنتج لنا الشكلاط غادي نرجعوا ثاني لي طاي انيسيال ديالنا عاديه. ها انت كنتي تنتج هاهي اغيدو لي طاي انيسيال غادي دوط على بوطون مارش
غتكون عندك برودكسيون نورمال. 3 سيكل ديالك ها هو اغي دوموندي، ها هو 3 سيكل ديالك